المواطنين تاعنا يستفادوا. دوار كيما هذا ت investi 5 ملاير سنتيم غير توصيل تاع الكهرباء، c'est important، مجهود كبير تاع الدوله. توسيع. ايه، توسيع برك تاع توسيع الشبكة وتحسين الخدمة العموميه. تحسين الخدمة العموميه، يعني 120 سكن نسقى من تقريبا 5 ملاير سنتيم، او استثمار كبير. ايه، احنا ما نسكثروش في المواطن تاعنا، احنا حتى نوصلوا للرضا تاع المواطن ما نمزيوش عليه بلا مزيتنا، لان المواطن هو الغايه، هو الهدف تاع العملية التنمويه، هو المناط تاع ال service public. service public بلا مواطن واش دير به؟ ما كانش اصلا. هذه هي. إيه. bien sûr، إيه. نعاملوه كمواطن من حقه انه ينعم بالرفاه، وتعاملوا المؤسسة ك usager de service public، كمرتفق للخدمة العموميه.